السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كيفكن؟ شو أخباركن؟ إن شاء الله تكونوا بخير. إذا حابب تتعلم هالشغل أو تعمل مثل هاللوحة أو يكون عندك خلفية عن هذا الشغل، فهذا الفيديو راح يفيدك كتير. بالنسبة للفيديوهات الجاية اللي عم تحكي عن النحت، راح تكون بشكل مفصل أكتر للأشخاص اللي حابين يتعلموا ويعرفوا يشتغلوا هذا الشغل. خلونا نبلش مع بعض. بالنسبة للوح اللي عم نشتغل عليه هو لوح اسمنت بورد. انت شو عندك خامة متوفرة، ان كان لواح خشب او جبس بورد او لواح MDF، او اذا حبيت على الحيط بشكل مباشر فما في مشكلة. هلأ في طريقتين للرسم، في ناس بيرسموا الرسمة كاملة وفي ناس بيحطوا علامات محل الشغل تبعهم وبيبلشوا يشتغلوا. انت شوف شو الطريقة اللي بتناسبك واشتغل فيها. هلأ بالنسبة لهي اللوحة، أنا عم بحدد محل الوردة وعم برسم خطوط مشان نعمل الوردة. هلأ بالنسبة للوردة في إلها 6 وراق، فأنا عملت 6 خطوط، وعلى أساس هالخطوط هدول بدنا نشكل الوردة. بعد ما رسمنا الرسمة حضرنا المعجونة. بالنسبة للمعجونة هي معجونة كنوف، أنا حاطط لها غرة مشان تمسك على اللوح أكتر وبتريحك بالشغل أكتر. هلأ الأغراض والعدة يلي بتحتاجها بهذا الشغل هي المعجونة. أنا بفضل معجونة كنوف. السكاكين هدول اللي عم نشتغل فيهم بيجي منهم كذا قياس، بينباعوا بالمكتبات. بدك نوعين 3 أو قياسين 3 فراشي. بدك اسفنجة كمان شان تنظف الشغل. وما بدك تنسى كمان بده يكون معك كاسة مي، لأنه أنت وعم تشتغل بتبلش المعجونة تعلق بالسكينة اللي عم تشتغل فيها، فبدك تبلها وتشتغل فيها. انت وعم تشتغل بدك تحاول تجسم القطعة قد ما فيك، يعني مثلا من النص نافر لفوق او من الجناب نازلين لتحت او الجناب مرفوعين لفوق. انت كيف عم تتخيل الورقة بدك تشتغل على هالاساس، او اذا كان في عندك صورة جاهزة عم تنقل منها فالموضوع بيكون اسهل لك بكتير. هلأ مثل ما عم تشوفوا كمان بلشنا بالورقة الثانية، هي الورقة الثانية كمان راح تكون تحت فبلشنا فيها كمان. بالنسبة لوراق الوردة هي أنا عاملهم بطن من النص والأطراف نازلين لتحت، فأنت فيك تتقيد بهالشي أو شوفي بمخيلتك أنت فيك تساوي. المهم أنه تشتغل وتساوي بإيدك. أما إذا ما اشتغلت وساويت بإيدك بس نظري ما بيمشي الحال، بدك تمسك بإيدك وتشتغل بإيدك لحتى تتعلم. بعد ما خلصنا الوراق اللي رح يجوا تحت، هلأ بدنا نشتغل بالوراق اللي رح يجوا فوق. وانت وعم تشتغل كل ما شفت المعجونة بلشت تعلق بالسكينة بدك تنظف السكينة وتبلها بالمي وتشتغل. وكل ما كان شغلك النهائي نظيف كل ما بيريحك بالحف أكتر. بس نخلص الوردة بدنا نستناها لتنشف شوي، بعدين بدنا ننعم وشها للوردة. وإذا كان في قرنة بدها معجونة بنحط لها معجونة، وإذا في قرنة بدنا نشيل منها معجونة بنشيل منها معجونة. يعني هاي الوردة بدها تقريبا ساعتين لحتى تنشف. خلال هالساعتين هدول شو بدها تفاصيل بدك تضيف عليها. بعد ما خلصنا الوردة واستنيناها شوي لحتى تنشف، هلأ بدنا ننعم وش الوردة، وإذا بدها تفاصيل بدنا نعطيها تفاصيل، وإذا بدها معجونة بدنا نضيف عليها معجونة، وإذا في أراني حاطين معجونة زيادة بدنا نشيل المعجونة. بعد ما نخلص هاي المرحلة بدنا نجيب فرشاية أو اسفنجة ونمسح وش القطعة لحتى يصير ناعم. كل ما كانت وش القطعة ناعمة كل ما بتريحك بالحف لقدام. وكل المراحل اللي ساويناهن على هالوردة رح نطبقهم على القطع التانية، وتقريبا أغلب الشغل بيكون بهذا الشكل. بعد ما وصلنا لهالمرحلة هاي والوردة أخذت شكلها النهائي، هلأ بننعم وش الوردة بالفرشاي وبنشيل كل شي فيه زيادة عليها.
بعدين بنعملها شوية تفاصيل وبتكون الوردة جاهزة على الحف. بهالمرحلة هاي بنعطيها شوية تفاصيل. بعدين بنمسحهم وبننظف وش القطعة ونستناها لحتى تنشف تبيض، بعدين بنحفها. بتكون هيك الوردة هاي خلصت. هلأ بنظبط الأطراف الخارجية للوردة. كل ما عطيت تفاصيل أكتر بالشغل تبعك كل ما بيبين الشغل أحلى. وبنستناها القطعة لحتى تنشف وتبيض، بعدين بنحفها. مثل ما عم تشوف بنمسح القطعة، بنعمها بنظبطها مظبوط، بنشيل كل شي فيه زيادات عليها وبنستناها لحتى تنشف. طبعا هذا الشغل عشوائي فانت مانك مقيد بشي. اما اذا كان قدامك رسمة وعم تنقل من الرسمة فانت رح تتقيد بالرسمة، رح تساوي نفس شكل الرسمة. هلأ بدنا نبلش بالوردة الثانية. بالنسبة للوردة الثانية رح يكون جهتها من على الجنب، أما الوردة الأولى أنت عم تشوفها من فوق والوردة الثانية عم تشوفها من الجنب. فرح نعلم مكان الوردة ورح نبلش بالوردة. فأول شي رح نبلش بأول قطعة من الوردة من تحت بهالطريقة هاي مثل ما عم تشوفوا. بتحاول تنعم وش القطعة قد ما فينك. كل ما نعمتها كل ما بيريحك لقدام أكتر. بعدين بنساوي الورقة الثانية. هاي الورقة الثانية رح تيجي فوق الورقة الأولى بهالطريقة هاي. بعد الورقة الثانية بنحط الورقة اللي مقابلها. كمان هاي الورقة رح تكون فوق الورقة الأولى، يعني الورقة الأولى رح تكون تحت هالورقتين هدول. بعد ما خلصنا بدنا نساوي الورقة اللي بالنص والوراق اللي على الجنب. الورقة يلي عم نساويها رح يكون ظهرها متجه لعنا. هي رح تكون بنص الوردة وظهرها متجه لعنا. بالنسبة للنحت هاد أو النحت بشكل عام، المبدأ تبعه بس تعرف أي قطعة لازم تكون قريبة منك وأي قطعة لازم تكون بعيدة عنك. ومثلا حجم القطعة هاي قديش لازم يكون. بصير بس تشوف صورة بصير تحسن تساويها، بصير الموضوع سهل عندك. طبعا هاي القصة بدها ممارسة. بعد ما خلصنا القطعة بنستناها شوي لتنشف. بهالوقت هذا بنشتغل الوراق اللي على جنب. انت وعم تشتغل بتضيف المعجونة شوي شوي لحتى تاخد شكل الوردة. يعني الشغلة ما بدها عجلة، بدها طولة بال، بدها صبر. هلأ بدنا نربط الوردتين مع بعض فبدنا نسوي العرق هاد. خلينا نبلش فيه من هون ونحن نازلين لتحت بهاي الطريقة. هلأ نحن وعم نحط المعجونة بدنا نمشي على الخط اللي سويناه. وبنفس الوقت في شغلة كمان بدك تنتبه لها، انه العرق بيجي من فوق رفيع ومن تحت عريض. وانت وعم تشتغل حاول تنظف شغلك. بهالطريقة مثل ما عم تشوف.
من تحت بنحاول نعرض العرق ونحن طالعين لفوق. وهون كمان بنرسم برعم صغير بهالطريقة. الفيديوهات الجاية اللي راح تنزل عن موضوع النحت إن شاء الله راح تكون بشكل تفصيل أكتر من هيك. راح ننحت شغلات صغيرة بتفاصيل أكتر مشان يلي حابب يتعلم بيستفاد من هيك فيديوهات. بهالمكان هذا راح نعمل ورقتين، ورقة على اليمين وورقة على اليسار. حاول انت وعم تشتغل يكون نظيف شغلك، ما تستعجل. بنعمل الورقة الثانية. وإذا كان عندك أي سؤال أو استفسار يا ريت تكتب لي إياه بالتعليقات وإن شاء الله أنا برد عليك. بالنسبة للوراق فيك تحددهم هيك أو فيك تحددهم بعد ما ينشفوا بأزاميل النحت. هلأ بنوصل الوراق بالعرق. طبعا هاي السرنجة فيك تلاقي منها بالصيدليات وفي منها قياسات كتير. طبعا هاي الطريقة أسرع من إنه تشتغل بالسكاكين وبتعطي نتيجة أفضل. مثل ما عم تشوفوا عم نطلعهم بشكل عشوائي. وهيك بيكون شكل اللوحة بشكل عام صفيان إنه تنحف مظبوط وتندهن. ولهون بنكون وصلنا لنهاية الفيديو. إن شاء الله تكونوا استفدتوا. استودعناكم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.